واخا انت عندك اللحية وانا لا، شوفي، عندك شي غلطه. راه السي الحسن رئيس المعقل ديال سيدي موسى اللي كنتمناه هو والسي ابراهيم يوليو مدير شي نهار، يولي مدير، حيت دوك ما الناس يتاخذوش نزهاء عليه. وكيحترموا السجناء. كانوا كيصاحبوني حول مني حيت نضادر في الحبس، كندور لين بحال السنوار، كندور لين داير ها داير ها، كندور لين. كيقول لي الياس كنصاحبوك حول، حيت ما كانوا لا مضادر لا والو، كيصاحبوني يديروا هكاك بحال داك موخيطو. كيف تفاجئوا كيبان لي بعيني زوينين وما كنرمش بزاف بحال تيه كوت فاطر، كندوي. واقيلا انت زهري، داكشي باش كتدرق علينا. حي. لا لا، شوفي، هذا كتاب صيني قريته ديال بان كاين دراسات ديال الانسان يقدر يقراك من عينيك. كاين دراسات صينية كتقول الانسان يقراك من عينيك. لامس. انا دابا قريتك من عينيك. يعني تقدري تفتحي معايا، يعني زعما لا دوينا شي سيمانه في انستغرام قايله ندوي، ما زعما انا زعما انا زعما لو بقينا ندويو اكثر يا واتساب، ديك الزرقاء نتسناو تطلع، ولا طلعتها دغيا وطلعتها دغيا، ديك الزرقاء كملت. انا راه 4 ايام نقدروا صافي، واش فهمتي؟ وداكشي بما يرضي الله.